نايروب تمرتنا خن مهارينا حتى ربينا خن مهارينا بزعواز مت نمهارور استي لو مخم توجرنا حتى ربينا تمهرنا قرب تقلينا خم ودينا مالتي انت عايز بالك نمهارينا مسلوكم ودكات سب زبل كنمهارينا ودكات سب مالت سب كم زودقه سب بحاتيات كم زودقه نفلطينا كما يمثل غازي حتى ربينا ابزمت غزي ببن اشتيار استغيرنا نرينا لو مغا نعوز خون مؤتو غيرنا حاصر غزي مؤتو خغبر نتبؤتو مسغبرنا بحنساب صلينا نايلو متمرتنا خمودوينا كم مؤتوي وتقسب كما يمثل كنرينا مالتي هاليلويا حتى ربنا خنصلمو بدحرينا بتمرتنا كيدنا جابير املخنا نمسكنا كان بارخ كان كبر مسكنا اخايون لعلبل تبارك تمسكن هاليلويا كتكبر كتمسكن لعل كتبل زغباك املاح سلازخونكا جابير ابو فتينا باهيلنا ابونا خمزخونكا حيواي مفكري لواه كم زخونكا دنغاص خمزخونكا ناتنا مسغانا كوا يوحدكا ناتنا تمسغن مبال ازيو حدي زماتا سلكا زيبلكا عبي املاح كل تخيل املاح صادق املاح هاليلويا انت البرانا تخفيتو كنريكا خلنا እግዚአብሔር አቦይ ሳክ እንደይ መፍቀሪ ለዋህ ደንጋጽ መخانكا زحقي እግዚአብሔር አቦይ ስለዚህ ባህልና ለመስክነካ كمز زبلكابو سلازلخنا እግዚአብሔር አቦይ نبارخك كان مسكنك نسخا حيوايخا نسخا مفكريخا نسخا لوايخا نسخا دنقاطي كل تخيل كل تفلت أملا كم زلنا يستقبل كنا كم زلنا يزفكر كنا كم زلنا يو نعودك أيزبل كنا جابي ربنا أملاخنا نبارخك كان مسكنك كنا لنا كم دم بسماء زلوا أم مدري كل زلوا نسخا زفت أركاز مسلك زي بالك عبي أملا كل تخيل كل تفلت بفتم على سبك قلصك زيك تدنق املاح مخان كان فلت علينا سلاز እግዚአብሔር رب تمسجن راين بلك علينا وخلنا تمسجن بلك علينا هاليلويا به ودوابل كان زلخان صخا سلبوسنتك محرتك فقرخا اتي كل غزيه تجبرلنا على يا زي بل نريون زي نريون حلواخن نغفكان مريحنت كان كبر مسكنا نعخن بكالنا እግዚአብሔር አባዬ ደቅ ካብ እግዚአብሔር ሰማሩ ኾነ ሰላም ደቅ خدማ خبزح صحفيሞ ክልተውን ሰለስተ በስመይ ምስትእከው አነ ድማ ማእከልኩም አለሁ ኢልካና ይኸሞ ጎይታና ኢየሱስ ኩሉ ጊዜም ሰና ዘለኻ መምህርና መንፈስ ቅዱስ አቦ ስለ ህላውነት ካተመስገን ነው ድማ በእምነት ጎይታና መድሐና በኢየሱስ ክርስቶስ ናይሎም መዓልቲ ትምህርትና ንጅምሮለና ንስ 50 ኾንካ ንነውስ ወከፍና ስለ ትምህረና قال نجر حزنا سلنوت دمان مسكنك هلنا بسم قويتا يسوس آمين سلام جابير أملاحنا بلبخما بأمرهم نجزاء نسخم بروخاتهم كما يسي بقرستوس زتبارخكم سلازخونكم سبيلكم أي تبارخهم سب قريفوا أي كاب برخاتي تقولوا سلاز سبيلنا أي وسخنيو بمسرته سب تزيبلنا زنكيلن سلازي خلو زبارخ منيو بخلو زبارخ منيو እግዚአብሔር አምላክ نحنا اتنبلو حواتي زبلو زلهم سخم بروخاتكم كل ولا بزعوار سي اتي منشي زبارخ ناي برختنا منشي እግዚአብሔር مخانو سلنفلت مسؤول السمامع مسؤول ما تزبولو نبل مالتي وحق እግዚአብሔር አምላክ وهم إلنا نحرحدنا مثل سلازهابنا أفدقة سلازخفتنا نحن تزاربنا يكخون زمرقنا يكخون نعانا أفدقة سلازخفتنا عدل سلازهابنا تماقلت سلازقبرنا ينبر كابانا زمنج نايقار يلن قل جابر أملاح كساك النزيف كيرنا مسارحتكم كون كم تنسو زبلوخ نبل مخون كم تنسو زارب وخن الزارب أتتزاربنا يخاء كخون كفتسم እግዚአብሔር ስለዝደለይ ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክና ስተመስገናይ ኩሉ ካብኡን بؤون يتباهل تزحف الله مجابير أملاح نستمسكن يكون سلازي قويتا يسوس من جوارخاتكم سلازو خانايو
እምበር ሰብ ስለዝበለኩም ወይ ድማ ሰብ ስለዝበለና አይኮነን ሃሌሉያ ውድቀት ሰብ ዝብልና ኢሎም መዓልቲ ናይ ትምህርቲ ድሕነትና መልእኽቲ ያዕቆብ ምዕራፍ 1 ክንከይድና እሞ ብሓንሳብ ሎም መዓልቲ ምእተዊ ክንገብር ክንፍትን ኢና ምእተዊ ክገብር እየ ብድሕሪኡ ድማ ፅቡቕ ጌርና በብ ሓፀርቲ ክፍሊ ኣርእስትታት እንዳገበና ቁሩብ ከፋፊልና ክንሪኦ ኢና መቸም ብዛዕባ ውድቀት ሰብ ክንዛረብ ከለና ዓሚቕ እዩ ኣዝዩ ከዓ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ክንርድኦ ስለ ዘለና ግዜ ዝሓትት ስለዚ ተን ወላትን ንምሃረን ከፋፊለ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ግዜ በብሓደ ጌርና ክንሪአን ኢና ሎም መዓልቲ ግን ሓፈሻዊ መእተዊ ክንገብር ኢና እግዚኣብሔር ኣምላኽና ዝተመስገነ እዩ ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ መልእኽቲ ያዕቆብ ክንከይድ ኢና ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 13 ብስም ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ከንብበ ኣምላኽሲ ብእኩይ ኣይፍተንን እዩ ንሱ ባዕሉ ማለት እዩ ኣምላኽሲ ብእኩይ ኣይፍተንን እዩ ባዕሉን ንሓደ እኳ ኣይፍትንን እዩ እሞ ሓደ እኳ ምስ ተፈተነ ኣምላኽ ፈቲንኒ ኣይብል እንደገና ደግሜ ኣምላኽሲ ብእኩይ ኣይፍተንን እግዚአብሔር አምላክ ለእግዚአብሔር አምላክ ዝኾነ ይሁን እኩይ ዝኾነ ይሁን አልታው ዝኾነ ሐሳብ ወይድማ አልታው ዝኾነ ፈተነ ፍጹም ብኸም አምላክ ክፍተና ይክእልኒ አርባዕተ ነጥብ ንባዕሉ እሱ አይፍተንን ከላይ ነጥብ አምላክ ንወላ ሓደ ብእኩይ አይፍትንን እዩ بحماق አይፍትንን እዩ ስለዚህ አምናይሎም ማዓልቲ ውድቀት ሰብ ዝብል መእተዊ አርእስትና ሓደ ቁርብ መሰረታዊ ዝኾነ ነገር ክገብሮ ወይ ድማ ክንገብሮ ዘለና ክንርድኦ ዘለና እዞም ክልተ ነጥብታት እዚኦም ነስምረሎም እዞም ክልተ ነጥብታት ድማ ንሓዞም ጽቡቕ ጌርና ሳልሳይ ነጥብ ኣውስኸሎም ሳልሳይ ነጥብ ኣውስኸሎም ነፍስ ወከፍ ጥቕስ 14 ቅጽል ኣለኹም ነፍስ ወከፍ ግና ብገዛእ ትምኒቱ ተስሒቡን ተሓቢሉን እዩ ዝፍተን ሳልሳይ ነጥብ እዘን ሰለስተ እዚአን ነስምረለን ኣምላኽ ብወላ ሓደ ክፉእ ኣይፍተንን ኣምላኽ ኣይፍተንን እሱ ባዕሉ نولا حد سبك أملاك بأكوي ويدما بحما بخفوق نجر أيفتنوني سالساي نتبخا نوس وكف سب ويدما بمصرتو أفتن زعاتو كدم ونتخونه أبتمجم مرتا حجي نزمت وننتخونه زخانه يكون زفتن سب وينما أفتن زودق وتكسبنا من مهار زلنا أفتن زودق سب بجزاء تنيتو بناتو ديليت بناتو مرجعيو زودق وينما زفتن نبغى زفتن ولا حدا نولا حدا مخنيات كلا قبلو أيك إلن إيو مالتي بحاتيرو نولا حدا كم مخنيات جيرو كوقترو أيك إلني نولا حدا كم مخنيات جيرو زقربو يابلون بجزارسو بعلون السبوع سب نسخ أيت حتاتي نايزخونا يكون
ኣብ ህይወቱ ዝጋገየ ጌጋ ካልእ ዝሕተተሉ የለን ስለዚ ነፍስ ወከፍ ጥቕሲ 14 ታይልሎ ነፍስ ወከፍ ብገዛ ትምኒቱ ተሓቢሉን ተስሒቡን ተሓቢሉን እዩ ዝፍተን ሰለስተ ነገር እዚአን ሎም መዓልቲ ክንፈልጠን ክንርድአን ዘለና ንዝመፅእ ግዜኻ ሒዝናዮ ንኸይድ ኣብ ህይወትና ድማ መሰረታውያን ክኾናና ዝግብአን ነገራት እየን ኣብ ዓለም ብዙሕ ዝተሓዋወሰ ፍልጠት ኣሎ ኮነ ኢሎም ሰባት ኣብቲ ሰብ ዝተጋገዮ ጌጋ ሰብ ዝወደቆ ውድቀት እቲ ንሰብ ዘጋጠሞ ውድቀት ገለገለ ሰባት ጥዑያት ሰባት ብትክክል ዝሓስቡ ሰባት ማለት እዩ ዝተጸልኦም ገለ ይኮኑ እግዚአብሔር ኣብቲ ጉዳይ ኢድ ከም ዘለዎ ዝመስሎም ኣለዉ መቼ بقدامي حصير كليب سمع نيرس كل يبلم حدا يكاتب نيرم زعوا قال أملاك سلزخوني أنا قرب سمعه كل يبلم ما أبيلو أبتي سبك في التنقل مچم أكتع أرست سلزخوني مالت سبت قدامي سب آدم مجمع تاستجاجي آدم أب حتى أزودك آدم بزح تنتانتات يزلو بزح سبكاني إجابهر زلاق بلو ويدمان إجابهر زخصخ سلو سب جن ولا حدا أقول زخونة كسي مالت ولا حدا عمي زخونة فلتات كمان يقولون كتير خلا عمي زخونة فلتات فليتهم جزية وسيدهم أطنيعهم أما جرشة بخل مأذون وحق ومخانو الرجاجي ما يكونون بخمسين كم مرت عزم صوت زم صوت مكاتب كاب سميع استلع عليه كاب زي مفلات زنقله مالك متحف قدساوي أيكون بمسارته تخيل خا ولا على ما سب أو زخنا فلتت كمان زدمع فلتت يبلون كتير أخلا جن كل اللي ينزلوا مالك إجابير أبتي سب كجاga خلهم مجمرتا إذا الله ويدما سلمتا إجابير أملاك جلزي جبر زبل بزعوا إجابير أملاك الزاربو قالوا تاو زخنا نجار الله مالك تخيلوا بزي قدس قال أملاك سلزي فلتو بحر إجابير أملاك سلزي فلتو إجابير أملاك من مخانو سلزي فلتو أيما سلزي إجابير أملاك إذا الله ويدما سبك غاغا خلص إجابير تميلو مرآيس أنا خم وزدل خاين إجابير نجر خون كم زدليو إيز مثلني خون إجابير أملاكون تمججايم سي يدلي مثلاً الخزارب مسمعكوا ولا حد فلتت كم زي بلو بارك جابر أملاك كم زي تردو أو خلوه تردي يا مالك جابر أملاك استمسكني بار أكاتا عنتبي كبدار استيخاء جن بحر إجابير أملاك ندافلتنا عند حرخينا إجابير أملاك من مخانو نداتردنا عند حرخينا إجابير أملاك بولا حد كفو أي فتنن نسود ما إجابير أملاك نسب بخفو أي فتنوني 4 نتبي سلازين أمنا نزي نقبل سالساي نتبي سب بجزاء تمنيت وين ما بدليته كمناتو دليت تبجيسيو زفتن متعرف قدسكم يزمرنا سب زفتن كاب جزاء تمنيتو وين ما كاب تأوشت زول دليت قالوا تأوزو خنا دليت أوشت خحدر سلاز جمرة كحسب سلاز جمرة
نتقالتاو زخونه حساب دما أو لبو كعقرو سلز جمرة كم دليت كم طلب كم دليت نايتسب كوين دما ها أبتسب وشت كعي مس جمرة سب بجزاء تمنيتو بتأوشت زلوا سجاو زخونه تمنيت آلتاو زخونه تمنيت تسرق الأملاك زخونه تمنيتو ها كفو ناي مقبار أفتنه كفو نمقبار بتأوشت زل تدريخي أفتنه زأتو مالك ويدما بتأوشت زل دقاوي أيكون نمبالي دقاوي يكون كاب إجزابير أيكون كاب كالو زخونه دما أيكون سلازي نسب بخصاب حزو ويدما بغالي حزو نزحات أزياء تزي كبر كايا إلو بدك زقدرو حيلي ويدما أكاليل حرماز أبجدن أب جاردن إيدن أب جنة إيدن حدا عابي جزيف إنسان متيونا أدام هي فرارحن كابزا قرب زيادة زي بلا عكاي حدا حيات إنسان متيو أفرارح قديري يكونن كابزا قرب زيادة كتبلا على كايلو قديرو ولا حدا زقدرو بدك زقدرو يلن الجناب سيطان كلمة سندنا سيطان من أدام أي قدرن سيطان أدام ويدمان هيوان أي قدرم من سلازي سب بجزاء تمنيتو بتأوشت زلو زحدورو بهجي السلاسيلو حاسيبو أجنازيبو السلاسيلو ها تأوشتو كواهلو زجمرة جيجاز خونه نجار نخوسن جيجاز خونه نجار نخجبر أوشتو زددكونه ناتو دليت ناتو حررتا ناتو تمنيتنيو نسب ناب حاتيات أودي قوة هذا أوش تزلوا حاتيات زمنة حاتيات زبهد سب بعلو أولبو كعدمو كستناقدو كأتو كقمطو أولبو عاقرو زجمرة كفو نجر السي نسب داريخو السي نسب أب حاتيات كودو جيرو اتسي تمنيت زبلا زلا بجزاء تمنيتو زبلا زلا جزاء تمنيتو مالت ناتو زطرايو نجر أبلبو زلاي مالت تسحيبون تحبيلون سلازي سب نعقو أب حاتيات نمودا زقعو حاتياتاوي سجاو زخانة حسابات سجاو زخانة ناين أبرقدي أوشتو أقدمو كواهل وشتو مابو خملا كم زجمرة كرد أنا يجبوي مالتي سلازي السوق قبل بسب كحدر مش جمرة أتدلت قبل بسب تقميتوس كحدر مش جمرة مستسب ما كواهد مش جمرة إبتي أوشت زلوا سجاو زخنا حسب تدريخو تسحبو حاتيات كجبر بقع مالتي سلازي نسب حاتيات كجبر زقعو أتي دحر حيدت نسو أولبو ها كأنجدو زجمرة أمو النعابة زغدك ساب حاتيات مقبار زقعو ناي وشتو دليت ناي وشتو باهجين سجاو زخانة التحساس باي مالتي سجاو زخانة التحساس دقيمة تقصتات كم ببن تقص عسر تخلت مساء خلك ما دس يبلني مساء أب بالاختيار معرف حرينا زلنا 10 3 10 4
እስከ 12 እንደገና ከንብባሞ 12 ከንብባሞ እንደገና ንታሕቲ ገጸ ክሳብ 16 ዘሎ ከንብብ እየ ተፈቲኑ ምስ ወፀ ይብለና ጥቕሲ 13 ቅሬታ ተፈቲኑ ምስ ወፀ እግዚአብሔር ነቶም ዘፍቅርዎ ዘተስፎም ኣኽሊል ህይወት ክቕበል እሞ እቲ ብፈተነ ዝዕገስ ሰብኣይ ብፁዕ እዩ ብፈተነ ዝዕገስ ሰብኣይ ብፁዕ እዩ ሕጂ ሓሳባትና ነፃ ንግበሮ እምበኣር ሰብ ነፃ ስለ ዝኾነ ኣብ ኣእምርኡ ዝመፁ ሓሳብ ዝተወሰነ ነገር ኣይኮነን ማለት ዝተወሰነ ነገር ኣይኮነን ክብል ከለኹም ብዛዕባ ፅቡቕ ጥራይ ዝሓስብ ካልእ ክሓስብ ኣይክእልኒ ክንብሎ ይንኽእል ኢና ምክንያቱ ማሽን ስለ ዘይኮነ ነፃ ፍጥረት ስለ ዝኾነ ሰብ ኖ ናይ ምባልን ሕራይ ናይ ምባልን እምቢ ናይ ምባልን ብቕዓት ስለ ዘለዎ ከምኡ ድማ ኣብ ኣተሓሳስባ ፅቡቕ ዝኾነ ናይ ምሕሳብ ጌጋ ዝኾነ ሓሳብ ድማ እምቢ ናይ ምባል ብቕዓት ኣለዎ ሓላፍነት ኣለዎ ሰብ እዚ ኩሉ እዚ ኣብ ሰብ ዘሎ ብቕዓት ኣሉ ክንብሎ ይንኽእል ኢና ስለዚ ሰብ ተሸግሮ እንታይ እዩ ናይ ሰብ ብቕዓት ናይ ሰብ ክእለት ናይ ሰብ ናፅነት ክሳዕ ክንደይ ምዃኑ ሰብ ዝዝንጎዖ ይመስለና ሓደ ግዜ ክንርኢ ከለና ማለት ምክንያቱ ሰብ በቀሊሉ ነቲ ሰብ ዘለዎ ብቕዓት ሰብ ዘለዎ ሓላፍነት ሰብ ዘለዎ ስልጣን ሰብ ዘለዎ ግዴታ ኩሉ እዚ ሰብ ጎሲዎ ይሓልፍ ስለዚ ኣብ መጨረሻ ከዓ ኣብ መወዳእታ ይበፅሕ ከመይ ገይሩ ነገራት ድማ ኣማዛዚኑ ክገልፀ ከም ዝኽእል ሰብ ድማ ብዝገብሮ ተሓታታይ ምዃኑ ንምቕባሉ ይሽግሮ ይሰብ ስለዚ ኣብ ቁፅሪ 12 ንሪኦ ማለት እዩ እምበኣር ተራ ጌጋ ነገር ኣይኮነን ወይ ድማ ዘይልሙድ ነገር ኣይኮነን ኣዳም እንተተፈተነ ወይ ድማ ሄዋን እንተተፈተነ ወይ ድማ ዝኾነ ይኹን ሰብ እንተተፈተነ ከምዚ ጋሻ ክኸውን ዘይብሉ ክፍፀም ዘይብሉ ማለት ክርአ ዘይብሉ ኣይኮነን ሕጂ እውን ንሕና ከም ሰባት ኣብ ሓሳባትና ዝመፀና ሓሳባት ኣሉታዊ ሓሳባት ዝኽባል ኣይከኣልኒ እምበኣር ኣምላኽ ካባና ዝፅበዮ እንታይ እዩ ብቕዓት ኣለና ነቲ ከም ፍቓድ ኣምላኽ ዘይኮነ እምቢ ክንብሎ ከም ፍቓድ ኣምላኽ ዝኾነ ከዓ ሕራይልና ክንቅበሎ ሕራይልና ኣብ ልብና ክንዓቕሮ ሕራይልና ብኡ ክንወፅን ክንኣቱን ክንነብረሉን ዝከኣል እንታይ እዩ ኣምላኽ ካባና ይፅበዮ ብቑዓት ድማ ኢና ማለት ስለዚ ሰብሲ ብፈተና ክሓልፍ ከም ዝኽእል በዚ ኩሉ ክሓልፍ ከሎ ከዓ ጋሻ ነገር ከም ዘይኮነ ሓድሽ ነገር ከም ዘይኮነ ግን ብትዕግስቲ ብእምነት ከም ዝሓልፎም ከም ዝሰግሮም ርዱእ ነገር እዩ ምክንያቱ ብቕዓት ኣለዎ ይኽእል እዩ ዝኾነ ይኹን ዝገጥሞ ብሂወት ክሰግሮ ይኽእል እዩ ክሓልፎ ይኽእል እዩ ብቕዓት ኣለዎ ድሓረይካ ፈተነ ክገጥሞ ከሎ ሰብ ጋሻ ነገር ኣይኮነን ሓድሽ ነገር ኣይኮነን ከም ዘይተለምደ ነገር ኣይኮነን ስለዚ ንዳናገር ንሕና ሓደ ግዜ እንታይ ዝኾነ ሓሳባት ኣብ ኣእምሮና ክመፀና ከሎ ሓሳባትና ክመፀና ከሎ ንዳናገር ብፍላይ ዝከረኒ ቅድም ናይ እምነት ጉዕዞ ሂወተይ ሓሳባት ኣብ ኣእምሮይ ስለ ዝመፀ ጥራይ ሳልስት እየ ዝኹነን ብኡ በቲ ሓሳብ እንታይ ክገብር ዚ ሓሳብ ዝስ ኣብ ኣእምሮይ ይመፂኒ ኣብ ሓሳባተይ ይመፂኒ ብኸምኡ ዝሓልፉ ድማ ሕጂ ብዙሓት ክህሉ ይኽእሉ እዮም ማለት ሰባት ክዛረቡ ርኩስ ዝኾነ ነገር ክዛረቡ ሰሚዕካዮም ከማ ንስኻ ዘይትዛረብካዮ ንስኻ ዘይሓሰብካዮስ
نعها تمليسي يخون نكا وين ما حسابات رأي حسابات كاس لازم تصين تايتقون تخونن أنس ولد أملاخ يداقم توليده سلامتاي كم عينة حسابي متصني مصحف قدس جن سلامتاي زي تكم حسابات كامتي سلامتاي زي تكم حساباس حاسبك أيبلناني مخنياتو مصحف قدس اندحري أبلبنا خنقبوله جميرنا اندحري بعلامة كم صبق نجر ويدما كم كنحسبو خمزلنا كنقبرو خمزلنا ناتنا أكل اندحر خنقبرو كنبقش جميرنا نتقالتاو نجر أبلبنا خنعبرو اندحر جميرنا كنقبوله اندحر جميرنا كن أنقدو اندحر جميرنا كن استنتنو اندحر جميرنا كم ناتنا أكل كم زدلينا اندحري كن قطر جميرنا كن وسطو اندحر جميرنا شعيق الأملاح نقاقا خمزلنا زنقرنا حسابات أبو أمرخا موتي حسابات دقاقيمو أب حسابات أبو أمرخا أب حنقول كاموتي مالت جن ها ولا حدا مساقا زتححز يبلون ولا حدا نعاها زملكتا يكون كدبلا نخيلينا مالتي بحاتي سلازي نحنا نحسب حساب كالا ألنا زدلينا زقد سنان كالا ألنا عمرنا أبو ختحات حساباتنا لبنا أبو ختح بوخ ملا كالا تنحنا هنقورز زلينا بوخ نتحازم بوخ ملان نعوخ مقبريني زدلينا تخيني جن كتر 10 تخلتين فقرة 10 تخلتين سبت تفتنه قشا يكونن قشا نجار يكون حدش نجار يكون سلازم بزخونه أب حسابات نازمت ويدما كفتنا النازغل أب حسابات ندحر متيو ترى نجاري ردو نجاري مخنياتو نايمو مايك لا تعلنا صبو دي ايكونن يدلينا دي يكونن بقعات علنا كومدما حسابات تمصن احنا دما بصبو حساب غيرنا خنتكو دما حلافنتنا يناتنا سلطاني مالتي سلازي تقص 10 مسكدنا اتكن فلالي يزللنا ነገር ታዩ አና ንጹር ከሆን ዘለው ክፉ ነገር ከመጽና ሁሉ ምንጭ ሀብ እግዚአብሔር ከምዘይ ኮነ ለአና በጣም ገዳሲ ዝኾነ ይኹን ክፉ ምንጩ ካብ እግዚአብሔር አይኮነ ስለዚህ ካብ እግዚአብሔር ዝመጽ ወላ ሓደ ነገር የለም ክፉ ማለት ክፉ ካብ እግዚአብሔር አምላክ አይመጽኒ ካብ እግዚአብሔር አምላክ ጽቡቅ ጥራይ ዝመጽ ጽቡቅ ጥራይ እምባርሲ እኩይ አምላክ ስብ እኩይ አይፍተንን ባዓሉን ሓደኳ አይፍትንን እዩ ሞ ሓደኳ ምስተፈተነ አምላክ ፈቲንን አይበል ስለዚህ ፈተነ ዝፍትን ሐሳብ ይመጽ ግን ካብ አምላክ አይኮነን ምንጩ እግዚአብሔር አምላክና በሕማ አይፍትንን እሱ ባዓሉ አይፍተንን ለወላ ሓደ ሰብካ በሕማ አይፍትነን ስለዚህ ነጽይርና አለው ማለት ዝኾነ ይኹን ክፉ ምንጩ ካብ ክፉ ምዃኑ ምንጩ ካብ ክፉ ምዃኑ ብዘይ ገድስ ካበይ ካብ ሰብ ዲዩ ካብ ሰይጣን ዲዩ ወይስ ካበይ መጪ ብዘይ ገድስ ክፉ ነገር ግን ምንጩ ካብ ክፉ ማለት አምላክ ግን ፍቅር ስለዝኾነ ካብ አምላክ ዝምንጭ ዝኾነ ይኹን ክፉ ነገር የለን ስለዚህ ወላ ሓደ ክፉ ክፍትነና ይክእልን እዩ ብባህሪ ኻንሱ ብክፉ አይፍተንን እዩ ولا حدا خاب خفو أي فتنني جابر أملاخنا استمسكني بارت عرقنا ذا لقطر 10 بعدها سلازي السد فتن أمبار كمت ويد ما تفتن حساب كمت زجرم نجار يكون ترى نجار سب زحسب فترة سلازخانة نايم حساب لزلوا ويد ما زحسب فترة سلازخانة كحسب كلهم كفوا حساب كمت زكالي
ግን ሰብ ናይ ምምማይ ወይ ድማ ናይ ምምዛን ናይ ምፍላጥ ክእለት ስለ ዘለዎ ነቲ ክፉእ ምዃኑ ይፈልጦ እዩ ሰብ ነቲ ክፉእ ምዃኑ ይፈልጦ እዩ ነቲ ፅቡቕ ከዓ ፅቡቕ ምዃኑ ይፈልጦ እዩ ነገር ግን ሰብ ግን ምርጫ ስለ ዘለዎ ጥቕሳ 14 ነፍሲ ወከፍ ግና ብገዛእ ትምኒቱ ተስሒቡን ተሓቢሉን እዩ ዝፍተን ስለዚ ሰብ ዝጋገየ ጌጋ ንወላ ሓደ ነፀግዓሉ ምክንያት የብልናን ሰብ ናይ ምምማይ ክእለት ኣለዎ ፅቡቕን ክፉእን ናይ ምፍላጥ ክእለት ኣለዎ ስለዚ ሰብ ክፉእ ክገብር እንተ ደኣ ተበጊሱ ኣቐዲሙ ኣብ ሓሳባቱ ዝተቐበሎ ወይ ድማ ይኾነኒ ዝበሎ ኣሉታዊ ደኣ ይኹን እምበር ክጥቀመሉ እየ ዝበሎ ኣብ ልቡ ዝዓቆሮ ወይ ድማ እናቱ ኣካል ዝገበሮ ኣተሓሳስባ ኣሉታዊ ዝኾነ ወይ ስጋዊ ዝኾነ ኣተሓሳስባ ድሮ ከእንግድ ጀሚሩሎ እዚ ከዓ ብገዛእ ትምኒቱ ብገዛእ ድሌቱ ብገዛእ ምርጭኡ ወላ ሓደ ከይገደዶ ዝገበሮ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ንዓይ ሰብ ሕማቕ ነገር እንድሕር መኺርኒ ናይ ምን ሓላፍነት እዩ ነቲ ሰብ ዝመኸረኒ ምኽሪ ወይ ከኣብዮ ወይ ክቕበሎ ናተይ ዝኾነ ይኹን ሰብ ሕማቕ ተመኺርኩም እቲ ውሳኔ ናይ ምን ናትኩም ንስኹም ኢኹም ትውስኑ ኣይኮነኒ ንስኹም ኢኹም ትውስኑ ስለዚ ሰብ እዩ ዝውስን ሰብ ናይ ምውሳን ክእለት ኣለዎ ናይ ምልላይ ክእለት ኣለዎ ናይ ምውሳን ክእለት ከ ኣለዎ ስለዚ ጥቕሲ 14 ሰብ ብገዛእ ትምኒቱ ተስሒቡን ተሓቢሉን እዩ ዝፍተን ኢልና ቀፂልና ጥቕሲ 15 እንድሕር ረእይናዮ ከመይ ኢሉ ከም ዝኸይድ ንረእዮ ሕጂ ቁሩብ ግናቶም ብየልኩም ኣለኹ ጥቕሲ 12 ከመይ ኢሉ ከም ዝከናውን ንረእዮ ኣብቲ መስርሕ دحار تمنيت مستأنست نحاتيات تولد حاتيات مستفت أمدما نموتي ولدو عصر شو تشان الحرم ببنايا أتم فقرات حواتي أي تسحاتو سلازي مجمرتا حساب يمت سب نايم كلت تبقى عتالو حدا صبو انتاي مخاني يفلتيو كالا أي حماق انتاي مخاني يفلتيو سالساي انت ليه نصبق نجر كابودمان حماق نجر انت زي دلي امبخبل كنصقو انت دليغا حراي لقبلو نايسب حلافنت نايسب حلافنتن نايسب قديتاني ناتو مريچاي مانم كازغددو يبلون مانم حسبو كاب ادم زحيل ويدما سلطان زنبرو بزا مدري كال اي نبر اتزلع على ابزا مدري سلطان زنبرو حلافنت زنبرو بقع زخونه حلافنتو كواصو زخيل سب سلازي قدما حاتيات مغلاصو قدما حاتيات مقتاو سب يفلت يردو دمانيري نسو اتزلع على السلطان زلوو فطور اتزلع على بقع زخونه سلطان زلوو ابزا مدرزما بزي فقادو ولا حدا نجر زي كون ابزا مدرزما جبارن حدا غير እግዚአብሔር አምላክ ከም ዘቀመጠው እግዚአብሔር አምላክ እኮ بفقد نايسبي ابزا مدرزيا زعيم دسرح سلازي ساع كندزي سلطان ساع كندزي بقعات نير ويسب سلازي سب اتمسرح دحر اتي نايسب بقعات ندحر تردينا نايسب كئلت كان ندحر تردينا نايسب حلافنت كان ندحر تردينا سب بقع حيالك سلازي حنتي
ዘጋጠመት እንታያ ሰብ ብድልየቱ ኃጢአት ናይ ምግባር መስርሕ ጀሚሩ ብድልየቱ ሰብ ኃጢአት ንኽገብር ባዕሉ ኮነ ኢሉ አትይዎ ስለዚ ሰብ መጀመርታ ናይ አምላኽ ፍቃድ ገዲፉ ንዕኡ ባህ ዝብሎ ምስ ቃል አምላኽ ዘይከይድ አንጻር ቃል አምላኽ ዝኾነ ሓሳባት ክሓስብ ጀሚሩ ነዚ ድማ እናቱ አካል ክገብሮ ጀሚሩ ስለዚ ድሓር እቲ ሓሳብ ድማ ሓሳብ ኮይኑ ጥራይ አይተርፍኒ ሓሳብ ተግባራት ናይ ምውላድ ክእለት ኣለዎ ሰብ ከዓ እቲ ሓሳባት ከዓ ኣብ ውሽጡ ትምኒታትን ድሌትን كحضروا اللي جميرو نت أوشتو زحادرو بسنكتي أقدمو أنصار كالأملاخ زخونة كواهلولو تقبلوا وانزنبرا قالوا حساب أوشتو تمنيت كحضروا اللي جميرو أدي أوشتو كحضروا اللي جميرة تمنيت ما ناتو تجزائي كخون مريتو مالتي سب سلازو وتقت نايسب مريتشاي وتقت نايسب مريتشاي وتقت نايسب مريتشاي تاتمصحتو مو سيطانا تاليلوم سيطان كا حسيوم ديزبلنا مصحف قدس برغت أدام كن ناي سيطان حساب أيكونن كلا حساب كمان كنت بعات نيرو ناي كردانا لوزي أدام ناي سيطان حساب ناي ننصاق ملو بعات نيرو إيو امبي كبلو كاب سيطان لعلي أدام نيرو سلطان كاب سيطان لعلي أدم يبرته كاب سيطان لعلي ها أدم يحيل كاب أدم لعلي كاب سيطان لعلي ها أدم سلطان نيرو بغعات نيرو كئلت نيرو حسبوا ناي كلنا أبزقت مدري زلوا إنسانات أسمات نازر أسمات كوت عالن أسمات كوت عالن نظام مدرسية كم فقط أملاخ غير نخم محاضرة بقع زغنة بقعت نيرو سب كم زحسبه بتحسس بتعم بلح بتعمل بلح بمسلم بملك عن أملاخ زت فترة سلازي سب عبي حلافنت كم زنقعة بقعات فليت خمس دربية نفلت علينا سب سلازي ما جمر تاسب قالوا تاوزقنا حسابات كب جميرو كإنجد جميرو كأسنا بله كفقاد أملاخ قوت كأسنا بله كحساب أملاخ قوت كأسنا بله ناتو دليل ناتا حساب ناتو تمنيت أو وشتو كحدر جميرو كاب أملاخ دما النار حقه النار حقه النار حقه النار حقه أمج الرشتا أب زي مؤمن وديقو كله كاب أمنت وطأ زخنا انتايلو على أملاخ حاتيات إيو سلازي سب كاب أملاخ بزي مؤمنو ها كاب أملاخ تفلي سب بزي مؤمنو باتيف كونيلو أبلبو كاب أملاخ كشفوتو زي جمرة كرحقو زي جمرة كهدم زي جمرة نيكزيابير أملاخ كم زي فلطو زنبرة نيكزيابير أملاخ حبرت كم زنبرة عبز خونه حبرت كم زنبرة رسيعو
نايزا مدري زتوهبو سلطان نزا مدري زتوهبو حلافنت تحتاتنتن دربيو اتي أبوشتو كعقرو زجمرة تأوشتو كأنقدو زجمرة تأوشتو نعقو زتعمو نعقو زدليو أوشتو كحسبو زجمرة ناتو تجزائي كخون جميرو مالك ناتو تجزائي كخون جميرو سلاز السب نايتي بعلو أوشتو كمنه كحسبو زجمرة أما عبي نعو عبر استي كونه زجمرة كقدسو زجمرة كاب إجابيهر كفولي جميرو بزي مؤمنه سب كاب إجابيهر بمعلاو كاب إجابيهر أملاح تفاليو كاب إجابيهر أملاح كا بس أملاح زنبور حبرت تقاريتو إجابيهر زنبور أمنت تقاريتو مالتي سلازي نا أملاح بزي مؤمنه كاب أملاح بمعلاو بجزاء تمنيتو بجزاء ناتو دليل بجزاء حررتو أو وشت زلو تمنيتون دليتون كاب إجابير أملاح كودق جميرو كاب إجابير أملاح كعلو جميرو سلازي سب بجزاء تمنيتو بجزاء دليتو تسيحبو كاب أملاح بزي مؤمن وديقو مالتي كتر عسرت حمشت خندقما تقص عسرت حمشته دحار تمنيت مستأنست نحاتيات تولدو حاتيات مس تفت أمدما نموت يولدو سلازي سب مجمرتا ناتو زخونة حساب ناتو زخونة دليل ناتو زخونة باقي ناتو زخونة نجر كحسب جميل زنجر زخاء كو أملاح فليو سلازي السب أو حاتيات كود كله بتأوشت زنبرة تمني بتأوشت زنبرة دليل بتأوشت زنبرة تسرق الأملاح زخونة سجاو زخونة تمني تسحبي حاتيات جيرو وزخاء نسب كو أملاح فليو سلازي إزي زمتو سعبين بمجمرتان تايو آدم نجابير أملاح كم من أقواريتو نجابير أملاح كم من أقواريتو نجابير أملاح كتنتنو جميرو أو وش تخاب إجابير أملاح كفل جميرو أو وش تخاب إجابير أملاح كرح جميرو ناي امنت ركب ناي امنت حبرت ناي امنت قعزو مس إجابير زنبرها بسنك تأوشت زنبرة دليل نعو خجزا نعود ما كنبر نعود ما كفتم كجبر زنبرة دليل مس إجابير أملاح زنبرة حبرت جديفو تأوشت زنبرة خجزا جميرو نتأوشت زنبرة تمنك كجزا نوخ سعد نعود ما كجبر كاب إجابير أملاح قص مليسو بزي ما نخاو أملاح تفليو نبحات أتوديو إذا تمجمر تاسور وين ما منشي مخنيات زخونة نايوت كتسب كندي مخنيات بتحاف قدس مهرو مالت سلازي تعابي مخنيات وين ما تعابي تقند نجر نسب نبحات أتزودو فرطة مبلع يكون فرطة مبلع أو وش تزنبرا أنت أرك الأملاح زخونة أو وش تزنبرا ناتو تمني كجبرائيلو أو وشتو زسلاسلو زحازو نعيت أمني زولا مشارش أجن وتكات زخنا كاب إجابير بزي مؤمنو نتأوشت زنبرة دليت كتكبر سلس دلة تجزأ أنا تأوشت زنبرة فعن أملاح زي كونه ناتو حسب كفت
ስለዚህ ተላዕለይ ማለት ካልኦት እዚ እንደላይለ ካልኦት ምክንያት ክኾኑ ዝኽእሉ ነገራት ኣለዉ ኣብዚ ጥራይ ጠጠው ኣይንብልና እስከ ንበል ኣብ ግምት ዝመፁ ነገራት ኣለዉ ሓደ ክልተ ካልእ ድማ ምንም እኳ ኣዳም መጀመርታ ከንብብ መብዚ ነዛ ክብሎ ፀናዕኩ ሓሳብ ክውድኦ ብድሕሪኡ ገለገለ ነጥብታት ድማ ገደስ ዝኾኑ ውጥቀት ሰብ ከመይ ይመስል ነይሩ ዝብል ዓብ ስእሊ ነአን ወሲኽና ንውድኦ ማለት እዩ ወንጌል ማርቆስ ክወስደኩም ምዕራፍ 7 ወንጌል ማርቆስ أو دحر خيرنا حادة تاريخ الله كان بجمرتات معرف كجمر كله زتفت أمانة قرب نريه مالتي فريساويان نقولتا يسوع كريستوس دك مزامرتها إذا كيت حاسب ينزول علم كسيسمو قولتا جيجا خمزلو خردهم بمثلا غيرو كردهم جميرو مالتي سلازي أو تزنتي زولا تزرزيرنا زولا حساب تدارينايو قويتا انتايلوهم نساتهم بتعم بزي تحاسب داو مبلع ويد ما خي تحاسب كم مبلع نوعهم كبيت نجر سلاز نبره كم حاتيات كأ سلاز قطروا قويتا يسوع كريستوس بزي تحاسب داو سب بزي تحاسب داو كبلع كله حاتيات هيكونوني حاتيات بخم يكون نمثيلهم انت لا بزيت حاسب داو بليعكم تبلعونا تمقبي مسبلعكم مخا نابلبكم اي كيد نابلب سبع كيد ما تتبلعوا مقبي ناتو سرعات اللو تزبلعك كيد حاسب كاتبلعكاكن نحاتيات مغنياتا يكون كاني ويدما نسب حاتياتنيا يقبروني نسب حاتياتنيا زقبرو كالي ويدما نسب كحات زقبرو ويدما نسب صيف زقبرو نسب كفو زقبرو نسب زبالاشو نسب مننتو زقيرو نسب زرك سواقن كالي نقرالو سلازو سوم يلوم زحاسو كيت حاسب كاتبلعكا تركز يخاز بالحساب سلازو نورو قويتا يسوس كا اي سب زيت حاسب داو بمبلعو اي ركسن نسب زركسو خالي يلوهم سلازي تزانتا كساب 10 جعاتكم إلي مت أو 10 شومنته أو 10 جعاته تنعنا تخون بوزدل يخون انتان كينو حنا إليه أو 10 جعاته زولن دحرينا بزيادة تنعنا زد لينا حجي مزز بلا زولو حساب أزخيلي مالت نسب زودو ويدما نود كتسب مخنيات سخونة انتاي مخانو كردا الناس لزلو 10 جعاته نسون قويتنا يسوس كريستوس ناب كبتنبر ناب لبي اي وردني مو نخل مبلع الناطري دما ايو نقدام زوات مقبخد بلع كلنا ناب لبي كيدني انتاي دا بتمسرح مسرح فتيمين دقا زوات إلوهم 10 بلد ما اتي كابسب زوات دا ايو نسب زركسو سلازي حسابو آدم كابتا فرعون بوبلعون بحر خينو تراي حتى أتنيا خينو نوامروهم كتردوا ويدخلون آدم صادق ولا حدا انتازي منه كابتا قرب وسيدو باليعو تراي نحر موت مويت تخينو قرب كنا حاسب له رتعاودي خنا عمرنا بعلنا مرمراون نخيلنا مالتي قويتا يسوس كريستوس مقبي نسب ايركسوني بلا مالو بز مالتي ايركسوني نسب مقبي ايركسوني حتى اتنياها اي غبروني نسب زركسو
نسب ሓጢአተኛ ዝገብሮ ንሰብ ክፉእ ዝገብሮ ንሰብ ዘባላሽ ወግን ካልእ ነገር ንስኻ እንታይ ኢሉሎ 11 እንድሕሪናያ ኣብቲ ውሽጢ ልቢ ሰብ ክፉእ ሓሳብ ይወፅእ ካብ ልቢ ሰብ ክፉእ ሓሳብ ይወፅእ መጀመርታ ግን ዝኽፉእ ሓሳብ እዚ ባዕሉ ዱብ ኢሉ ወዲቑ ኣይኮነን ሰብ ናይ ምሕሳብ ክእለት ኣለዎ ክፉእን ፅቡቕን እንታይ ምዃኑ ይፈልጥ እዩ መሚው تدلي قبله تدلي خانات جو بقعة اللوا سلز السب أم مجمرتا كفء حسابي أو لبخ إنجد جميل كفء حسابي كإنجد جميل أتخفء حسابي أنا سب تاجروا أبلاشيو أتخفء حساب قبل بسب لعلخلو هي وقت كاويات في الفيلم لعلخلو نلبها حلوة مثالي بعرف 4 سلازي لب سب بخوفو كمال سلاج جمرة سب نت سب تخجبرا نسب تخجبرا جميرو كركسا جميرو كفو كأخجبرا جميرو مالتي سلازي مجبي كونن ويد ما بلعي كونن نسب زركسون تايدا أوشت كفو زلا نجاري مالتي جن زب حسابي زمت تميلو دوبيل زمت أيكون ماني حاسبوه سب كيف نتأدب لبقاتي أيفعلون سب فريتو كونيلو بعلو زعدمو بعلو زحسبو بعلو زقمطو بعلو زدريو أب لبوخ أزحدرون زعقروني مالتي جتايلو مجمرتان بارسب أب لبو كونيلو كتريز جمرة حسابي توهليلو أوشتو كفوق نجار كركب جميل وينما أبتل بسب وشت حماق نجار دقيم بحري أو نجار ناخونه متي مالك ترى نجار ناخونه متي سب ناتيلو كوسته جميل ناتيلو كرعمة جميل كقبالة جميل أم بجمرة تاعين كم إنبر سلازم السبيو كم حساب تقبلوها أبلبو كعقرة جميرو أبلبو خزنة جميرو أبلبو مس حضرها مسؤتها هيدو ناتخون جميرو سلازم نسب قتيلو نسب كأ حتى أتنيا غيرو سلازم أبلبو وشت لبسب كفو حساب يوت منهبو بعلو زطره بعلو سب زت رايو سب تبق كنا ويكفو نايم حساب كيلت اللوا زدلا يخا ام بخبل قبل بود ما حضرك قبلن بقعات كيلتن اللوا بين السط رايك ايزوسن انتاي كغبر كم زلو قال ولا حد سلازي ابسبي زلو كل ነገር ካብ ልብ ሰብ كفو حساب يوت ما منزر سرقه قتلت زموت سسعة كفاءات قرحي قتلت كنقات صرفي كرعات عشنت إذا كل خفو كاب وشت إزوات نسب كا يركسو سلازي نايسب ودكات كنبل كلنا سب زوادقة بتي بجزا دليتو ناتو خون بمرجو زترايا كوفا حسب كم ناتي غيردما أبلبو كقبولة زجمرة ناتو أخ جورز والسنة سب نتفقر أملاخ زي كونه نافلته ببقرب أبلبو كم حسب كأنجدو بدحري إدما كم ناتو غيرو حزوا خيج جميرو أتأوشتو زترايا كفو حساباتك ناتو أكل خون جميرو بحري خون جميرو ناتو مننت خون جميرو سلازي سب بو تمريزو إزي كم مننت خوين ببحري لما سب نزي بحري زي كم ناتو غيرو وسيد وسب كاب سب كاب أملاح عالي سبك أملاخ تفعلي إذا ما يتعبي
ناي نسب لوتقت مخنيات زخونه وتقت سب كنبل كلنا سب بمرجو نخفوق نجر كم زمرته نتخفوق نجر دما كنبر الله خم جمرة بمرجو كاب إجابهر كم زي تفله بزي مؤمنو دما حاتياتنيا كم زخونه أب حاتيات كم زوادقة متحف قدسي مهرنا أوكي قالوا كريم زلنا نجارات كالله مسوء حبيرم زخدو مثالي معرف مثالي لقريتا هوسي كنكيدنا هوسي معرف 4 ندحر خيرنا حدا عبي تراز اللوو نجار كأخرينا حجين تاين صافلت أتزبل نجار مالتي برجت سب بخلو ملو مالت perfect كم زنبرة رجت يردين أتي أبكت أتي حدا دزاربنا نتبجن بزعوان أملاخ زنبرة فلتر بزعوان أملاخ زنبرة رديت جن كل نجار سب أب حدا جزي خلطة بقعت سلزاي بلو قبلون سلزاي كإل بحيدت سلزخون إجابير سب نجابير زفلطة وإنما نحكي سب بحيدت زفلطة مالت بقت على زخون مس إجابير بزلوا حبرة سب حكي كاب جزي نافلت بزنا عبيز خي حجتي حدا نسب دمان مودا مخنيات زخونه زي مفلات زبل نجر ون بدحر بايتان يرون نمبالي مالتي زي مفلات كخط حدا نسب نمودا مخنيات زخونه سب يفلت نير دوز غورا كل يفلت نير جيغا مخان جن كابتي حدا خنت قصص لنا نسب نودا مخنيات زخونه عب نجر زي مفلات زبلون كابت حدا مخنيات مالتي سلازي نأملاق زلنا مفلات ندحر كندرو تجميرنا أم مسرح أبقعزون ندحر اللينا كل جزيخ هارر نبلو ندحر خينا نقويتا كل جزي أبكمينا نقولو ترى خينا كل جزي أب حلوة أملاق نحناون بعلنا بجزارسنا أب تنكا قالنا سب أم تنكا قالو زتركيا ولا حدا نجريلن أتي ولد تولد أملاقسي تولد أملاقسي رؤسه يحلي زبل تحفال تولد أملاق ويدما نايجا بيرسب ويدما دك أملاق ولد أملاق حجي أبزن بلو بتي عبز خونه سئلي ولد أملاق كنقول لنا مس أملاق مصبهم صبوا زمدنا زلوهم صبوا ركب زلوهم كل جزء رأيهم علامهم ناتهم أجندة ناتهم نابرا ناتهم كل نجارم أبغيتا زتكور مس غويتا زقعزو نحر خينهم ولا حدا زتمكيم نجار يلا روسي يحليتو ولد أملاق سر روسي يحليتو وكيكا أيتم كيليو ديابلوس كم زقازم أمبسا خينا أبزرياهم زقازم الله سلام تايب زريانا ما أكلنا خزيمة أو تينايين مالتي بقال الزرار بقال أملاق كزارة نخلق كم ولد أملاق كم أب كريستوس زلنا كم فقرات ولد سعبت كريستوس كنا بنقع عزه واتنا بخلو السيد أم بوتا خمسة يقولوا ولا أب عزنا هالو كم تسكبا نجارات أيلب صحيهم أو يكون نزلوا تأتوا ندحريلنا اندرأ يمان تجام كرء جميرنا اندرأ أب كريستوس زلنا أقالبه أب كريستوس زلنا نقويتا زلنا كل جزء ناتنا أتوكرو ناتنا علامة ناتنا شتو ناتنا رأي ناتنا نقعزو ناتنا كومباس نولو اندحر خاو خنا لقيش جميرنا إيت نجار زمت سلازي إذا كل خوون كلاجن تاين مبالي كل فريقنا أي كنا نجم تحسنا نخيل تايدا
أبغيتا تاشمسل أتكورنا أبغيتا سلن نجبره أبغيتا سلن نتكور نعو سلن نرئي أو سلن نتكور نعو كل جزء بو سلن نتحز بخالق نخن نتحز وإذا ما بخالق نخن نتعلم بخالق حساباتنا نخسرق الدلاين هم نازل لنا مالتي تقال عينت بخاب عبيو كل جزء قال أملاك ناتا مهارنا أبقع زلنا سلازي خاب جزء ناب جزء بتقبب بمستوعل بفلتت النعابينا نخيد سلازي قعزنا كل جزء خم معلتنا معلتكم ناوس خيز خيد سلازي كل جزء حكي بتحنا عن بصحو أين خلنا أين ود أورينا نجرجن انت لا كم مهار دويلنا نقول انت رأى حساباتنا رأينا تارجتنا علامنا كابقوي تخنا عليهم نحر جميرنا جن كالي كنحسب كالي حساب نخن انجد كالي حساب نخن قبل كالي نجر نخن قبر أفدقين خفت علينا مالك إذا كله خمسة الله وقنا فلتت بتعمي أقداسي مخانو بتحاف بسكام مجمرتا ساعة مجرشتا يمهرنا بار أدامن هيوانن كل ملأت أملاخ يفلت يمنيرم مالتا يكونن جن بخلو دايم قدولو زي بلوم ناملاخ تبق غيرم زفلت وانزر الدول يمنيرم سلازي حادا نجر كمرس غيران زاربولو جن فلتت كم تزقبا جن أين برامن مخنياتو نتحق خمسة كبا غير كان حرفليت كا دو ناي كتب مخال بقعات على كمان من مكان دافلت كهتجاجة ناي مخال تقول ما يهلو الأمبر جن فلتت بتعمي عاب ترازت أو سلازخانة بزعبا نأملاخ زنبورم فلتت جن أكتاعي بتعمي أكتاعي سلازي نأملاخ زنبورم فلتت كم تزقبا أيكون نام بال كنبت إنا مالتي سلازي زي مفلات ون أبحاتات كوات كو خمزة قعون نسب ناود كات كمزة قعون كرئي يقددنا يمسحف قدس مالتي مخنياتهم فلتت بتعم وسان سلازخونه نقول لك هذا حدا جيجي نفلت سلازين أب تاريخ لك إسرائيل دحرينا كل جزء زجاجي وزنبر ويدما ترخبهم زجاتهم زنبر كل شجر ورد دايب بزي مفلات أم مخان مسحف قدس مهرنا كافلت أتايكونن كسب حديش كيدان ولا متحف قدس كزنت ولنا خلو جنا ملكوتاوتي منفساو زخنه فلتت بقعاتم كم زي نبرم بصوم كل ما يغاغاي خمز نبرو يمهرنا متحف قدس نعم ندوسد هوسي معرف 4 تقصي شدشتن دحر خيرنا او نري مالت حزبي سان فلتت يطفئ فلتت سان فلتت سله زابيها أنا لما كان كيت خورندي كأبي كاين حق أملاكا سلازر الساعة أنا عندك آخر السعمين سلازر الساعة سلازي كل جزء وحسنتنا قويتاي ندحر كل جزء انت زي زنقعنا كل جزء خا بحساباتنا نحر قميتنا يو قويتا تارجتنا نحر خينو أب مدربناس ويدما أب حادث أكا بركة كابتش أكا ويدما قط مدربنا نخدوت سزي زحجو زخانجر بتعمل السناتين كومباس ندحر اللاتكا كابتش أكا وكم مدما خم مدربنا كدوت تخيلها أنت زي كونه جن كدوت زلكام تقولوا بتعمل وحدي مخنيات وخطفة كاي خيل كتف تخيل أمونجو مالتي سلازي
أبزي كمزي زبلت عالم زودقت عالم أبزلنا له جزء زبنن كل جزء رأسنا خنا رسعة ويدما نرأسنا كل جزء خنا ذكرى زلنا نجر كأبزي عالم أبزا عالم زيا إن نورو زلنا زمن هيوتنا بملؤ كفلنا حسبنا نحسب صبغيرنا نايب حق خومي كل جزء أبرخا أب مدربنا وي بكمباس وي كأبو خوا خبتي اتوت قلو أمارات خالق بزح زي بالكا بوتا خمزلنا جرنا رأسنا خنا ذكرى يجبان سلازي ناتنا كومباس ناتنا كم تمسحف قدس لا يصبح كخب زبلون قويتنا يسوع كريستوس مثالنا قويتنا يسوع كريستوس أبزع عالم زيخزع زلنا كل جزء خمت إبراهيم معرف عسر تخلت زبلنا نتا أب كندانا نتي أم مسكال أم نتا أم مسكال أب كندانا يا عرق أم كندانا زت سقل قويتا كل جزء خنريهم زلنا نوع خنريهم زلنا كمينا هم قبرهم زلنا يمهرنا مصحف قدس سلاز كل جزء إذن أنا حجازيناي يكون برابكم زق بعزة خلنا نفلت إنا مالتي كل جزء نقويتا هم فلت أخم زلنا هواري باولوس أبناء متشرشتا زمن هي وتخرج خلنا مصحف فيليب بعرف سلسته كل جزء ويو حررتو دليتو نقويتا مفلات مخانو نقويتا بعمق عندنا خط زلور زيادة مفلات مخانو يمهرنا سلازو فلتت أملاك أي وداني سلازي أدامن هي واندما إزي حساب إزي نابرازي إزي قعزازي كنبرو كقعزو كخدو ها قديتهم إيو نيرو حلافنتهم إيو نيرو كابتي قهم صباح زخونو قويتا كابتي مأزنهم زخودو له أنفت سحبرهم كومباس زخونو قويتا سلازقلسو ناي جزارو سوم دليتن حساباتن كأنجدن بوخم الروحن سلازي جمرو كاب قويتا وديقهم كاب أملاح بزي مؤمنهم تفليم مالتي سلازي السوم تخونو نحنا حجون كسع مجرشا كل جزء بزي ناب قويتا متمات نعقود ما نافلتنا يوم قعز قعزو نايح قعزو سب كالي فتيم كخون زي كالي مالتي سلازي كاب نعمله كاب مفلات نعمله كاب مفلات زنبرم حلافنت ون سب سلاز ودقي مالتي نعمله مس أملاك مقعز نعمله نمفلات زنبرم قديتا يا أخلني له سلاز قدفه فليت بقيعه زي أخلني له زناتي قلال صاي مالتي سلازي نعمله مفلات نقويتا مفلات انت رأى يا أخلني تماهيري بقى أنا بخلو زدليني يبلا يمكن بلتا جميرنا كاو أملاح نودق جميرنا مالتي سلازي بخلو نعمله كسعبو كفلت ودما نخفلت وس كسعبو سلا زي كتصلو سلا زقارصو زمان موداهم عاب مخنيات كوينو مي سلازي وتكسب كنبل كلنا غبت حدا دما زي مفلات نسب زخنبل كلنا كل جزء وقحت صبحه ليتم معالتن نوس وقف معالتي نوس وقف صومن نوس وقف ورحي نوس وقف عمد كسع قعزنا نود كل جزء بوشتنا عند حسبنا خونه بقلت إن ذات زارنا عند حسبنا دي بس أملاح زلنا مقرات كتو أين قارص ونينا نعون مفلات النجورو تجهد كانوا قارصو أي جبانا ني كل جزء نعوننا فلتنا يو إنا كنا برمالتي دحار كابزا مدرزي أمسكت ناون نقارص أي كنا نأملاح مفلات مالتي سلازي زي مفلات بتعمي عناو نجر كم زخانة سلازي نسبك نمودا عبو مخنيات كم زخانة ردي مالتي قال
እስከ ምዕራፍ 6 ወስኸኩም እንታይ ዳ ክንገብር ኣለና ንዝብል ማለት ምዕራፍ 6 ወሲያው ከለና ጥቅስ 3 እግዚአብሔር ንፍለጦ ክንፈልጦ ድማ ንስዓቦ ምውፁእ ከም ወጋሕታ ርግፂው ንሱ ከም ዝናብ ከምቲ ንምድሪ ዘጥልል ዝናብ ጽባሕ ናባና ክመጽ ስለዚ ኩሉ ግዜ ናይ ሰብ ርክብ ምስ ኣምላኽ ኣያቋርጽኒ ኩሉ ግዜ ንኣምላኽ ክንመሃሮ ኣለና ኩሉ ግዜ ፍቓድ ኣምላኽ ክንመሃር ኣለና ኩሉ ግዜ እግዚአብሔር ኣምላኽና መን ምዃኑ ክንፈልጦ ኣለና ጠጠው ከነብል የብልና ስለዚ ንሰብ ንምውዳቕ ምዃን ምኽንያት ዝኾነ ዘይምፍላጥ ዘይምፍላጥ ምሳሌ ምዕራፍ 19 ጥቅስ 3 ሰብ ብዕሽነቱ መንገዱ ይገላብጥ ልቡ ግና ኣብ እግዚአብሔር ዘንጸርጽር ደጓዕ ኤርምያስ 3:39 ስለምንታይ ህያው ሰብ ዘጉረምርም ነፍሱ ወከፍ በኃጢአቱ ደኣ የጉረምርም ስለዚ ብዛዕባ ውድቀት ሰብ ክንሓስብ ከለና እቲ ንሰብ ንምውዳቕ ምኽንያት ዝኾነ እንታይ እዩ ናብ ምባል ክንመጽእ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ወይ ድማ እንታይ ስለ ዝገበረ ሰብ ኃጢአተኛ ኮይኑ እንታይ ይኸ ናብ ኃጢአት ኣውዲቕዎ መቸም ካብ ዝርአናዮ ኩሉ እዘን ክልተ ነጥብታት እዚአን ክራኽበን ዝከኣል ነገር ሃሌሉያ እግዚአብሔር ኣምላኽና ዝተመስገነ ውድቀት ሰብ ስለዚ ውድቀት ሰብ ክንብል ከለና ሰብ ብሙሉእ ናይቲ ዘጋጠመ ውድቀት ተሓታታይ ምዃኑ ንርኢ ማለት እዩ ካብ ዝርአናዮ ሰብ ተሓታታይ ናይቲ ዘጋጠመ ውድቀት ካብ መጀመርታ ክሳዕ መጨረሻ ካልእ ዝሕተት ወላ ሓደ የለን ንወላ ሓደ ምኽንያት ክንህቦ ኣይንኽእል ኢና ምኽንያቱ ናይ ሰብ ምውዳቕ ባዕሉ ሰብ ምዃኑ ኣብ መደምደምታ ንክንመጽእ መጽሓፍ ቅዱስ እሱ ምዃኑ ተሓቂ ይምህረና ሮሜ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 12 እንድሕርናዮ ስለዚ እዚ ኩሉ እንድሕርና ኃጢአት ናብ ሰብ ከምኡ ድማ ናብዛ ዓለም እዚኣ ክመጽእ ናይ ሰብ ፍቓድ ወይ ድማ ናይ ሰብ ትምኒትን ድሌትን ናይ ሰብ ሓላፍነት ጉባ ሓላፍነት ሰብ ሓላፍነቱ ዘይምውጻእኒ ስለዚ ከዓ ከምቲ ብሰርሕ ሓደ ሰብኣይ ኃጢአት ናብ ዓለም ዝኣተወ ብኃጢአቱ ሞት ኩላቶም ስለ ዝበደሉ ድማ ሞት ናብ ኩሉ ሰብ ሓለፈ ይብለና ማለት እዩ ስለዚ ውድቀት ሰብ ብፍቓድ ሰብ ናብ ዓለም ኣትዩ ብፍቓድ ሰብ ከዓ ናብ ሰብ ተመሓላሊፉ ማለት እዩ ስለዚ ውድቀት ሰብ እቲ ክንሪኦ ዘለና ሰብ ዱብ ኢሉ ዝወደቆ ኣይኮነን ሰብ ኮነ ኢሉ ዝኣተወ ሰብ ኮነ ኢሉ ዝኣተወ ሰብ እዩ ደልይዎ ሰብ እዩ ተሳሒቡ በታ ኣብ ውሽጡ ዝነበረ ድሌት ከምዛ ኣቐዲምና ዘረእናዮ ናብ ኃጢአት ወዲቑ ናብ ኃጢአት ክወድቕ በቂዑ ማለት እዩ ሃሌሉያ ዳና መጨረሻ ጥቅስ እንደገና ደግማ ሮሜ ምዕራፍ 5 ጥቅስ 12 ስለዚ ከዓ ከምቲ ብሰሪሕ ሓደ ሰብኣይ ኃጢአት ናብ ዓለም ዝኣተወ ብኃጢአቱ ሞት ኩላቶም ስለ ዝበደሉ ድማ ሞት ናብ ኩሉ ሰብ ሓለፈ ሰብ
ቀስ ብቀስ ፈትዩ ደልዩ ፍቃድ ኣምላኽ ዘይኮነ ሓሳብ ብምርጩ ክሓስብ ነዚ ድማ ድሕሪ ሒደት ኣብ ልቡ ክዓቕሮ ኣብ ልቡ ድማ ከቐምጦ እቲ ኣብ ልቡ ዘቐምጦ ከም ፍቃድ ኣምላኽ ዘይኮነ ከም ፍቃድ ኣምላኽ ዘይኮነ ሓሳብ ድማ ናቱ ትምኒት ናቱ ድሌት እቲ ዝደለዮ ነገር ንክገብር ኣብቂዕዎ ማለት እዩ በቲ ኣብ ውሽጡ ዝነበረ ትምኒት ድማ ተደሪኹ ካብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ተፈልዩ ማለት እዩ ስለዚ ብዘይ ምእማኑ ካብ ሰብ ካብ ኣምላኽ ተፈልዩ ስለዚ ኣብ ሓጢኣት ወዲቑ ማለት እዩ ንሰብ ዝቐተሎም እምበኣር እቲ ብገዛእ ድሌቱ ብገዛእ ትምኒቱ ወይ ድማ ንሰብ ዘውደቆት ብገዛእ ትምኒቱ ብገዛእ ድሌቱ ንሱ ኮነ ኢሉ ዝኣተዎ ማንም ዘይደረኾ ማንም ዘየፈራርሖ ማንም ድማ ዘይገደዶ ባዕሉ ኮነ ኢሉ ካብ ፍቃድ ኣምላኽ ከም ዝወፀ ካብ ፍቃድ ኣምላኽ ብምውፅኡ ድማ ሞት ከም ዝመተ መንፈሳዊ ሞት ከም ዝመተ ካብ ኣምላኽ ከም ዝተፈለየ ናይዚ ድማ ሙሉእ ብምሉእ ባዕሉ ሰብ ተሓታታይ ምዃኑ መጽሓፍ ቅዱስ ይምህረና ስለዚ ንሱ ሞዴል ወይ ድማ ኣብነት ናይ ኩሉ ብድሕሪኡ ዝመፀ ሰብ ኮይኑ ነፍሲ ወከፍ ኣብ ዓለም ድማ ኣብ ሰብን ኣብ ዓለም ድማ ብሰንኪ ተቐዳማይ ሰብ ኣዳም ብገዛእ ድሌቱ ብገዛእ ፍታዊ ማለት እዩ ካብ ኣምላኽ ዝኸሓደ ካብ ኣምላኽ ዝተፈለየ ከምኡ ድማ ናብ ሰብን ናብዚ ዓለም እዚኣ ድማ ሓጢኣት ናይ ምእታው ምኽንያት ኮይኑ ማለት እዩ ስለዚ ንሰብ ዘውደቆ እንታይ እዩ ድሌት ናቱ ምርጫ ናቱ ድሌት ከምኡ ድማ ንኣምላኽ ክስዕቦ ንኣምላኽ ክፈልጦ ዝነበሮ ምስ ኣምላኽ ዝነበሮ ሕብረት ስለ ዘቋረፀ ምስ ኣምላኽ ዝነበሮ ንኣምላኽ ናይ ምፍላጥ ዝነበሮ ግዴታ ድማ ምስ ኣምላኽ ዝነበሮ ሕብረት ስለ ዘቋረፆ ስለዚ ሰብ ኣብ ሓጢኣት ወዲቑ እዚ ድማ ንሰብ ናብ ሓጢኣት ምውዳቕ ምኽንያት ኮይኑዎ ብሰንኪ ዝገበሮ ዕሽነት ብሰንኪ ዝተዘጋገየ ጌጋ ድማ ሰብ ካብ ኣምላኽ ተፈልዩ ብኡ ድማ ሰብ ሓጢኣተኛ ኮይኑ ካብ ኣምላኽ ተፈልዩ ናብ ሓጢኣት ወዲቑ እዚ ከዓ ውድቀት ከመይ ኢሉ ሰብ ከም ዝወደቐ ከመይ ኢሉ ከዓ ናብ ኩሉ ሰብ ናብዛ ዓለም እዚኣ ከም ዝኣተወ ከም ተመሓላለፈ መጽሓፍ ቅዱስ ይምህረና ስለዚ ውድቀት ሰብ ብጣዕሚ ሰፊሕ ኣርእስቲ ኣካታዒ ከዓ እዩ ነገር ግን ከምቲ ኣቐዲመ ዝበልኮ ፅማቕ ክገብረሉ ክፀምቆ ንኽእሉ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ብወላ ሓደ ክፉእ ነገር ከም ዘይፍትን ኩሉ ሰብ ክፈልጥ ይግብኦ እዩ ንባዕሉ ድማ ንነብሱ ዝኾነ ይኹን ሰብ ብኽፉእ ኣይፍትንን እዩ ስለዚ ሰብ ብገዛእ ርእሱ ብገዛእ ትምኒቱ ተሓቢሉ ተስሒቡ በቲ ኣብ ውሽጡ ዘሎ ድሌት ናብ ሓጢኣት ዝወድቕ እዚ ግን ማንም ንሰብ ኣየገደዶን ንሱ ክሓስቦ ይኾነኒ ድማ ካብ ፍቃድ ኣምላኽ ወፃኢ ዝኾነ ክምነ ክደሊ ስለ ዝጀመረ ነቲ ዝደለየ ነገር ድማ ክገብሮ ስለ ዝመረፀ ማለት እዩ ስለዚ ብምርጭኡ ሰብ ወዲቑ ንዕኡ ነቲ ብድሕሪኡ ዝመፅእ ዘርኡ ንብዘላ ዓለም ነዛ ሓደራ ዝተዋሃበቶ ዓለም ድማ ሓጢኣት እትኢላ ዝነበሮ ስልጣኑ ከሲሩ ብሓፂሩ ድማ መንግስቲ ከሲሩ ንበሎ ማለት እዩ ሰብ ስለዚ ውድቀት ሰብ ብኸምዚ ዝተፈፀመ ይመስል ኣብ ዝመፅእ ግዜ ድማ ሕፅር ኣቢልና ገለ ነጥብታት ምስኡ ዝኸይድ ክንመሃር ኢና ናይ ሎም መዓልቲ ትምህርትና ከምዚ ነይሩ ውድቀት ሰብ ዝብል ማለት እዩ ከም ምእተዊ ሃሌሉያ እግዚአብሔር ኣምላኽና ዝተመስገነ እዚ ኩሉ ክኸውን ከሎ እዚ ኩሉ ክፍፀም ከሎ ግን እግዚአብሔር ኣምላኽ ንሰብ ካብ መጨረሻ ክሳዕ ካብ መጀመርታ ክሳዕ መጨረሻ በታ ዘለኣለማዊት ፍቅሪ ከም ዘፍቀሮ ፈፂሙ ድማ ከም ዘይሓድሮ ከም ዘይጥንጥኖ እግዚአብሔር ኣምላኽ ይፈልጥ ነይሩ